تعالوا اوريكم ازاي ممكن نعمل كريم للجسم بطريقة سهلة وبمكونات بسيطة. كريم ترطيبه عالي ينفع قوي في الشتا ده، حقيقي بيرطب الجسم جدا وبيديله نعومة ولمعة وريحة تجنن وثابتة لوقت طويل. يلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. اول حاجة هحتاجها هي فازلين طبي، هستخدم منه معلقتين كبار. هحتاج كمان جليسرين نقي، هحط منه معلقة كبيرة على الفازلين. واخر حاجة هو الزيت العطري. انا بستعمل الزيوت العطرية من نفرتاري لانها بتكون طبيعية وريحتها اصلية وما بتسببش اي حساسية لجسمي. استعملت الفيوليت او البنفسج، تقدري تستعملي الريحة اللي تحبيها او حتى تعملي ميكس بين روايح مختلفة. بقطارة هاخد حوالي 15 نقطة، وتقدري تزودي لو حابة ريحة الكريم تكون اقوى. هبدأ اقلبهم مع بعض كويس، وبعدين هجيب علبة تكون فاضية ونظيفة وناشفة. انا كان عندي العلبة الكيوت دي بتاعت كريم خلص عندي، غسلتها ونشفتها كويس، وهحط فيها الكريم اللي عملناه. الكريم حلو جدا، طالع تقيل كده زي الزبدة، بيطري الجلد وبينعمه قوي. انصحكم تجربوه، هيدي بشرتكم نعومة هايلة في الشتاء، وكمان بيدي لمعة جميلة، وريحته حقيقي تجنن وبتثبت جدا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير، واشوفكم في فيديو جديد عن قريب ان شاء الله. بحبكم وهتوحشوني. باي باي.